بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في محاضرة جديدة لمقرر الصوتيات في العمارة. محاضرة اليوم موضوعها الصوتيات، تشريعات المباني والمؤشرات الخاصة بقياس الضوضاء. وفي البداية أحب أشكر أساتذتي أستاذ دكتور أحمد علي الخطيب وأستاذ دكتور مصطفى رفعت اللي شغلهم كان أساس كبير للمحاضرة اللي احنا بنقدمها. بيحتوي التسجيل ده على الجزء الثاني من المحاضرة واللي هنتكلم فيه عن الساوند behavior in free field أو سلوك الصوت في المجال الحر، وعندنا الاكوستيك انديكيتورز أو بعض المؤشرات الصوتية اللي نتكلم عنها. أنا بس عايزة أنوه إن السيركل الحمراء دي هي الأجزاء اللي هيبقى فيها بعض المسائل أو بعض الحسابات اللي هنبدأ ناخدها بشكل مبسط زي ما احنا متعودين. هنتكلم في الجزئية دي بطريقة مبسطة عن انتشار الصوت، والصوت هنا بنقصد بيه في المحاضرة دي هو مصدر الضوضاء. في أحيان كتيرة مصدر الضوضاء ده بيبقى من خارج المبنى، وفي أحيان تانية بيبقى المصدر ده داخل المبنى، بيبقى من أشياء داخل المبنى. عشان كده هنتعرف على بعض المصطلحات اللي هتساعدنا لو جينا نقيم أي مشكلة صوتية أو حاولنا نحلها. أول مصطلح هو الساوند سورس أو مصدر الصوت، وهو بيعبر عن المكان اللي بيبدأ منه انتشار الصوت، محل الدراسة أو القياس. يعني إيه؟ يعني مثلا ممكن يبقى صوت متحدث أو معلم مثلا في قاعة محاضرات، يبقى ده الساوند سورس بتاعنا اللي احنا عايزين نشوف أو ندرس الصوت من خلاله. عندنا مثلا الكتريك سبيكر زي سماعة الصوت بتاعة الاستيريو مثلا أو بتاعة الام بي 3 بلاير. عندنا سرينة العربية أو الكلاكس أو الضوضاء اللي خارجة من ماكينة تصنيع في مصنع ما. المصطلح التاني وهو الريسيفر أو المستقبل، وده بيعبر عن المكان اللي أنا عايز أعرف الصوت عنده قد إيه أو عايز أدرس الصوت عنده. طبعا الريسيفر بوينت دي بتبعد عن السورس مثلا بمسافة محددة، فأنا أبقى عارف إن الصوت هنا مثلا أنا عايز أدرسه بشكل ما لهدف ما. برضو عندنا المصطلح الثالث هو الفري فيلد أو المجال الحر، ودي حالة بتحصل لما مصدر الصوت ما بيبقاش فيه حواليه أي حوائط أو أسطح عاكسة، زي مثلا الصوت في ملعب رياضي، في ملعب الكورة، أو في الأنيكويك رومز. عشان ندرس الصوت أو مصدر الضوضاء محتاجين نمثل مصدر الصوت حسب طبيعته وحسب طبيعة انتشار الصوت منه. فأول طريقة لتمثيل الصوت هي البوينت سورس أو مصدر الصوت اللي هو النقطي، يعني هو المصدر اللي بينتشر منه الصوت من غير ما يقابل أي عوائق. الحالة اللي احنا اتكلمنا عنها في السلايد اللي فاتت اللي هي الفري فيلد أو المجال الحر، الصوت ساعتها بينتشر من غير ما يقابل أي عوائق. وبنتخيل الساوند سورس ده أو مصدر الصوت ده كأنه سفير أو كرة بتمتد من المركز للخارج. عندنا أمثلة طبعا للبوينت سورس دي سهل جدا نقدر نتخيلها، وهي السرينة بتاعة العربية يعني كلاكس العربية أو شكمان العربية اللي بيطلع صوت، هنعتبر ده مصدر نقطة. عندنا المصدر التاني أو النوع التاني من المصدر هو اللاين سورس أو المصدر الخطي، وهو عبارة عن مصادر من الصوت، مصادر للصوت متتالية ورا بعضها بتعزز بعضها البعض. يعني ايه؟ بتقوي الصوت لما بيبقى في اكتر من مصدر ورا بعض، بيعزز القدرة بتاعته، بتبقى صوتها اعلى، وعشان كده الصوت بينتشر على شكل اسطوانة. تمام، مش كرة بقى زي البوينت سورس. وعندنا مثال للصوت ده ممكن يبقى 3 4 مثلا شاحنات ليهم أصوات عالية ماشيين ورا بعض، أو صف كبير مثلا من الشاحنات اللي ليها مصدر ضوضاء واضح وعالي. عندنا المثال الثالث أو يعني الشكل الثالث لمصدر الصوت هو البلين سورس أو المستوى، وفي الصوت بينتشر على مساحة كبيرة بقى، مش بوينت ولا لاين، لا هو بيبقى مساحة كبيرة بتبقى على شكل مستوى مستطيل مثلا، زي الحالة مثلا يبقى في شباك بيخرج ضوضاء أو حائط في مبنى مصنع بيطلع ضوضاء كبيرة. طبعا احنا بنستفيد ايه بقى من احنا نعرف التايب اوف سورسز دي؟ لما نيجي نشتغل ببرامج السيميوليشن نبدأ ندخل الساوند سورس بتاعنا حسب طبيعته وحسب شكله، عشان كل سورس من دول ليه طريقة في التعامل وحسابات الصوت وحسابات الانتشار وحتى التخفيف من الصوت اللي طالع منه، دي ليها معالجة معينة رياضية يعني مرتبطة بيه.
فالمقدمة دي هدفها انك تبقى عارف الفرق بين الثلاث اشكال من الساوند سورسز دي، وازاي انت تقدر توظفها لما تيجي تعمل سيميوليشن للمشروع بتاعك. عشان نقدر نفهم يعني ايه انتشار للصوت، لازم نعرف ايه هي العوامل اللي بتأثر على انتشار الصوت. عندنا عوامل طبيعية، لو مصدر الصوت ده في مجال حر او في فري فيلد، عندنا عوامل طبيعية بتأثر على انتشار الصوت، منها امتصاص الهواء، منها درجة الحرارة والرطوبة والرياح. وفي عوامل تانية بقى هي بتتكلم بقى على الفيزيكال، يعني surrounding للمصدر الصوت، زي الأرض، الجراوند افكت، زي السكريننج، لو في عنصر مبني، حاجز مبني أو بارير بيبدأ يحد أو يتحكم في انتشار الصوت. وعندنا عنصر بقى اللي هو الطبيعي، أو زي يعني مرتبط بالطبيعة شوية، ليه علاقة بالنباتات، زي التريز أو الفولياج، أو زي ما بنقول كده الفيجيتيشن أو الأشجار. لكل عامل من العوامل اللي أمامنا دي معادلات رياضية بتعبر عن انخفاض الصوت اللي بيحصل نتيجة كل عنصر من العناصر دي. بس احنا طبعا في المحاضرات دي بنتكلم بشكل مبسط فمش هنذكرها، بس لازم تبقى عارف ان العوامل دي بتؤثر بشكل ما على انتشار الصوت، وفي نفس الوقت الانخفاض اللي بيحدث ليه. عايزين نتعرف على تأثير العوامل الجوية على انتشار الصوت. هنبدأ بأول عنصر وهو درجة الحرارة، اللي دايما بتتغير حسب الارتفاع عن سطح الأرض. وتغير درجات الحرارة على المستوى الارتفاعي، يعني من سطح الأرض للسماء، ده بيأثر على سرعة الصوت برضو، اللي هي دالة من درجة الحرارة. عشان كده هنلاقي خلال يوم مثلا في الصيف، بسبب ان الارض بتمتص حرارة وبتبدأ تخزنها اكتر، وبتبدأ بعد كده تعمل لها ترانسميشن تاني للهواء، فبيحصل ان درجة الحرارة عند سطح الارض بتبقى اعلى من الارتفاع، يعني من الارتفاعات. يعني هنبص كده على الشكل اللي امامنا على الشمال، ده يوم بالنهار الارض درجة الحرارة عندها 30، وفي الاعلى درجة الحرارة 15. ايه اللي بيحصل بقى للصوت؟ بيحصل ريفراكشن او انكسار للصوت ناحية درجة الحرارة الاقل، وساعتها الضوضاء بتنتشر اكتر للاعلى، ده نهارا. اما على العكس في الليل بقى اللي بيحصل ان درجة الحرارة ناحية سطح الارض بتبقى اقل من اللي في الارتفاع، فبيحصل ان الصوت بيحصل له ريفراكشن او بيندنج ناحية درجة الحرارة الاقل. وده بيوضح لنا طريقة انتشار الصوت انها ازاي بتعتمد على درجة الحرارة. وعندنا عنصر آخر برضو هو الرطوبة، اللي لما بيزيد انتشار الصوت. وده شكل آخر بيوضح تأثر انتشار الصوت بدرجة الحرارة عند سطح الأرض، مما يؤدي إلى وجود منطقة شادو أو منطقة ظل الصوت فيها بيقل، شادو زون دي زي ما احنا شايفين بالسهم كده، نتيجة ارتفاع درجة الحرارة. عندنا عنصر آخر هنتكلم عنه بيأثر على انتشار الصوت، وهو هو الرياح. كل ما تزيد سرعة الرياح كل ما الصوت بيزيد في الاتجاه اللي الرياح زايدة فيه، وبيقل لما في الاتجاه المعاكس. ده لأن بيحصل ديفورميشن للويف فرونت أو صدر الموجة، بيحصل ديفورميشن للويف اوف ساوند لما الرياح بتهب. طبعا الكلام ده بيفرق بقى لما يبقى فيه درجات رياح، رياح بتهب بشدة، يعني بشكل ما في مكان معين، بتأثر على ان الصوت ده بيتحرك في اتجاه معين. لما بنيجي نخطط لبناء مصنع او لبناء منشأ هيطلع ضوضاء بشكل معين، بنراعي اتجاهات الرياح اللي هتبدأ تنقل الأصوات في اتجاهات تانية هتبقى غير محببة. في عنصر مهم آخر عايزين نتكلم عنه غير شدة الرياح، هو اتجاه الرياح. يعني لما يبقى اتجاه الرياح عمودي على الخط الواصل ما بين المصدر والمستقبل أو السورس ريسيفر باث، ساعتها اتجاه يعني الرياح دي ما بيكونش ليها أثر، has little or no effect على الإطلاق. إنما لو اتجاه الرياح هيبقى موازي للخط الواصل ما بين المصدر والمستقبل، ساعتها بيبقى فيه تأثير لاتجاه الرياح. المثل اللي أمامنا هنا زي ما احنا شايفين، عندنا ريسيفر مستقبل في المكان اللي هو لونه أحمر ده، ادي الريسيفر، وعندنا تحديد لمكان المصدر او السورس زي ما احنا شايفين. اتجاه الرياح فين؟ اتجاه الرياح في هذا الاتجاه زي ما احنا شايفين.
طب ايه اللي بيحصل هنا؟ بيحصل ان في acoustical shadow او منطقة الشادو زون، يعني منطقة الصوت فيها بيبقى مش واضح او قليل. المنطقة اللي هي عكس اتجاه هبوب الرياح اللي هي عند الريسيفر. يبقى المنطقة اللي فيها الريسيفر هنا الصوت فيها اقل. وبما ان ان سرعة الرياح بتقل ناحية الأرض أو اتجاه الأرض، الصوت بيبدأ ينحني أو ينكسر إلى اتجاه الأرض. يعني إيه الكلام ده؟ يعني إن بما إن سرعة الرياح ناحية الأرض بتبقى أقل من الجريدينت بتاع الرياح في الأعلى في المنطقة ناحية الأرض دي، فالصوت بيميل إن هو ينحني ناحية سرعة الصوت، سرعة الرياح الأقل. الصوت بيتحرك في صورة موجات بتحمل في طياتها قدر من الطاقة. الطاقة دي بتقل كل ما بعدنا عن مصدر الصوت. أمامنا في المربع الأزرق التفسير العلمي أو شرح لطبيعة شدة الصوت وعلاقتها بالمسافة اللي بنسمع فيها الصوت ده. زي ما احنا شايفين الاي بتعبر عن الانتنسيتي أو شدة الصوت، وفي علاقة بينها وبين المسافة علاقة عكسية، يعني كل ما تزيد المسافة عن مصدر الصوت بتقل شدة الصوت. ده اسمه الانفرس سكوير رول أو انفرس سكوير لو، بمعنى كل ما تتضاعف المسافة أو بنبعد عن مصدر الصوت كل ما بيقل الصوت. طب لو احنا ضاعفنا المسافة دي بيقل الصوت لحد ما يوصل لربع الانتنسي بتاعته زي ما احنا شايفين في الشكل اللي على الشمال. احنا محتاجين بس نفهم طبيعة انخفاض الصوت ازاي عبر المسافة وعلاقته بالديستانس يعني، ومش مطالبين بحفظ القانون أو إثباته اللي هو في السلايد دي. طيب انت كمعماري محتاج ايه بقى من الكلام اللي احنا بنقوله ده؟ كمعماري محتاج تعمل نويز بريدكشن او تتوقع الضوضاء على بعد مسافة معينة او في مكان معين، تتوقع انخفاض الصوت بيحصل بمقدار قد ايه. فاحنا عندنا هنا معادلتين رياضيتين مكتوب عليهم رقم 1 و2، دي هنركز عليها. دي ممكن نعرف منها ازاي نتوقع يعني ساوند ليفل في نقطة معينة بمعلومية ساوند ليفل في نقطة تانية تبعد عن المصدر. يعني زي ما احنا شايفين في الشكل اللي امامنا، السورس هو الدايرة اللي فيها دايرة حمراء دي. عندنا تو ريسيفرز R1 و R2. لو انا عارف الريسيفر 1 عنده الساوند بريشر ليفل بقيمته 82 وعارف انه يبعد عن المصدر بمسافة 7.5 متر، يبقى انا اقدر اعمل كالكوليشن للساوند بريشر ليفل عند ريسيفر 2 اللي هو وهحسبها وتطلع بمقدار 76 ديسيبل. ده الكلام ده لو هو بوينت سورس. طب لو هو لاين سورس، عندنا برضو المعادلة رقم 2 تقدر بمعلومية المسافة، لو انا قايس البريشر ليفل عند نقطة وعارف بعدها عن المصدر قد ايه، يبقى اعرف في المسافة التانية او في الديستانس التانية اقدر اعرف الساوند بريشر ليفل اللي انا محتاج اتوقعه، اعمله بريدكشن. يبقى كل ما هو معمول له هايلايت بالبوردر الاحمر او بالدايره الحمراء نعرف ان احنا ممكن نتسأل فيه او يبقى فيه تطبيق للمحاضرات بتاعتنا عليه في مسألة او في يعني سؤال تاني. هنأكد على المعلومة اللي قلناها في السلايد اللي فاتت، القانون اللي بيحكم توقع الليفل ساوند ليفل عند معلومية نقطة معينة للبوينت سورس. لو انا عندي طبعا اتحقق الفري فيلد كونديشن وان البوينت سورس ده مفيش حواليه اي ريفلكشن، فالانخفاض الحادث في مستوى الصوت بيقل بالعلاقة الرياضية دي او بالمعادلة دي. طيب انا لو عندي R2 equal to R1، المسافة من المصدر عند R2 هي ضعف المسافة من R1 للمصدر، ساعتها القانون بتاعنا ده هيبقى عامل كده equal to R1 على R1 log. يعني طبعا ايه، انا هكتبها تاني عشان بس ما حدش يتلخبط. يبقى ساعتها دي هتبقى log 2 R1 على R1. طبعا R1 و R1 هيكنسلوا بعض، يعني المعادلة دي هتساوي L1 minus 20 log 2. طبعا 20 log 2 دي لو احنا حليناها يعني هتلاقيها انها تساوي 6.
يعني لو المصدر تضاعف المسافة ما بينه وبين سوري أنا أسفة، لو الريسيفر R1 أهي و R2 و DX و DX تمام، يبقى الاتنيويشن الحادث عند R2 هيقل بمقدار 6 ديسيبل. هنعمل subtraction للليفل ساوند بريشر عند R1 بمقدار 6 ديسيبل. في اللاين سورس بيقل الكلام ده بمقدار 3 ديسيبل، لو احنا طبعا عارفين ان مسافة R2 هي ضعف مسافة R1. غير كده لو المسافة مش الضعف طبعا هتحلها بقى زي ما هيطلع الرقم قدامك. وفي برضو معادلتين بيحسبوا مقدار الانخفاض الحادث في مستوى الصوت، كان دكتور احمد عرضها لكم في المحاضرة الثالثة. في الكونديشن بتاعة الدايركت ساوند فيلد لما يبقاش فيه اي حيطان او حوائط بتعكس او بتمتص الصوت، فزي دي الحالة اللي احنا بنسميها عندنا هنا الفري فيلد كونديشن. بنقدر نحسب فيها الساوند بريشر ليفل بمعلومية الباور او الساوند باور ليفل وبمعلومية الديستانس. دي برضو من القوانين اللي دكتور احمد عرضها لكم واللي تقدر تطبق فيها بحيث انك تعرف الانخفاض الحادث في مستوى الصوت. بعد ما عرفنا نحسب الانخفاض الحادث في sound pressure level لمصدر معين، محتاجين نعرف ازاي نجمع الساوند بريشر ليفل لأكتر من مصدر. قبل ما نبدأ في حساب أكتر من مصدر للساوند بريشر ليفل، هنراجع بس قواعد أساسية ليها علاقة بالصوت ونعرف الفرق بين الساوند بريشر والساوند بريشر ليفل. طبعا احنا عارفين ان الساوند ويف هي موجة الصوت، وهي بتعبر عن الاكوستيك بريشر اللي بيحصل في الهواء او في الوسط، سواء كان لو هو وسط غازي او وسط سائل او وسط صلب، واللي بينتقل فيها الصوت. في حالة الهواء طبعا الدايركشن اوف ساوند ويف بيبدأ في البارتكلز بتاعة الميديم تبدأ يحصل لها compression وريرفاكشن، وبيحصل سايكل او ويف سايكل زي ما احنا شايفين في الرسم امامنا، بيحصل فيها انتشار الصوت بالشكل ده. طبعا الريرفاكشن بيبقى فيه السايكل تحت بالنيجاتيف، والكمبريشنز بيبقى فيها السايكل بالبوزيتيف فوق الكيرف يعني بيبقى فوق. وبيبدأ عندنا بيبقى فيه كل موجة صوت او الساوند ويف بيبقى ليها ويف لينث وليها امبليتيود زي ما احنا شايفين في الرسم. قيمة أقل acoustic pressure يقدر الإنسان يسمعها هي عبارة عن 2 times 10 to the power of negative 5 باسكال، ودي احنا خدناها مع دكتور أحمد في المحاضرة الأولانية. عندنا الإنسان يقدر، يبقى احنا اتفقنا إن أقل مقدار من الضغط يقدر يسمعه الإنسان هو 2 to the power of negative 5، وده اللي هو البي نود بتاع الصوت. عندنا البينفول سensation، أقدر بقى ودني تتضايق وأبدأ أنزعج من الصوت وأتألم لما مقدار الضغط ده يبقى 20 باسكال. طيب ده من رحمة ربنا، لأن الضغط الجوي المين اتموسفيريك بريشر بتاع الجو هو عبارة عن 10 to the power of 5 باسكالز، وده معناه ان اكبر تغيير في الصوت ما يقدرش يعمل تغير في الضغط الجوي. وفي الشكل اللي امامنا المعادلة الرياضية اللي خدناها في محاضرة دكتور احمد لحساب الساوند بريشر ليفل، وممكن نعبر عن الساوند بريشر ليفل باما بالثلاث حروف ال SPL او ال L. طبعا هي المعادلة باللوغاريتم أو log to the base of 10 بتبقى عبارة عن 20 لوج البريشر اللي هو الضغط الأكوستيك بريشر على البي نود اللي هي أقل ضغط يقدر الإنسان يسمعه. اليونت بقى for sound pressure level هي الديسيبل، وزي ما احنا شايفين المعادلة دي نقدر نستخدمها لو انت عندك الأكوستيك بريشر، تقدر تستخدمها عشان تعرف الساوند بريشر ليفل. طيب ايه علاقة بقى الساوند بريشر بالساوند بريشر ليفل؟ احنا لو عندنا مصدر صوت او مصدرين او 3، نقدر لو عندنا ساوند بريشر فقط بالباسكال يعني نقدر نجمعهم، يبقى يعني يعمل اديشن ليهم ببساطة، نحسب الساوند بريشر ده بلس الساوند بريشر ده بمنتهى البساطة عشان خاطر نحسب الساوند بريشر ليفل. انما العكس ما ينفعش انا اجمع ساوند بريشر ليفلز مع بعض، لان هو بيبقى دي لوغاريتميك ايكويشن، ما ينفعش نجمع الليفلز مع بعض.
لو هحتاج أجمع أكتر من مصدر صوت، محتاج أعرف مصادر الصوت دي، هل هم ليهم نفس الويف أو نفس طالع منهم نفس الصوت، ولا different waves ليهم أصوات مختلفة ورسائل مختلفة. عندنا كمان اعتبار تاني وهو الفيز، هل الساوند ويف بيبدأ من نفس النقطة، يعني الصوتين بيبدأوا من نفس النقطة بنفس البداية، ولا في شيفتنج، في فرق بين الصوتين. ده هنتعرف فيه لو انا عندي multiple sources او مصادر متعددة من الصوت، سواء كان مثلا سماعتين بيطلعوا متوصلين بنفس الامبليفاير، او اتنين راديو على نفس يعني الفريكونسي بتاع الاذاعة، وهكذا. لو محتاج اجمع مستويات الصوت لاكتر من مصدر، محتاج اعرف المصادر دي متطابقة ولا غير متطابقة. متطابقة يعني coherent sound sources، أو غير متطابقة يعني incoherent sound sources. هنبدأ بأول نوع هنشرحه، هو ال coherent sound sources، واللي فيه في مصدرين ليهم نفس الويف فورم، ليهم نفس الشكل الموجي بالنسبة للزمن، يعني ليهم نفس الويف لينث، ليهم نفس الامبليتيود، وليهم علاقة ثابتة في الفيز، يعني بيبدأوا من نقطة معينة أو بيبدأوا في ترحيل بينهم بشكل ما. بس ده التعريف بتاع الكوهيرنت ساوند سورسز. عندنا امثله للكوهيرنت ساوند سورسز، هم مثلا سماعتين متوصلين بنفس الامبليفاير بيطلعوا نفس المحتوى. وعندنا مثال اخر هو اتنين راديو، عدد اتنين راديو متوصلين على نفس التردد بيبثوا نفس الاذاعه. فدي الامثله للمصادر اللي يعني اللي هي الكوهيرنت ساوند سورسز. وزي ما احنا شايفين اول رسم هنا اللي هنشاور عليه، اللي هو هنا اهو، بيتكلم على لو عندي مصدرين فيهم two waves، لو حصل بينهم عملنا لهم addition للتو waves دول او interference، يعني تداخلوا مع بعض، بيحصل زي ما احنا شايفين كده في البيك بتاعة الويف بتعلى، والصوت يعني زي ما بنشوف كده المفروض ان هو بيعلى بشكل ما. ده اسمه constructive interference. ده لو التو waves متطابقين في شكل ومتطابقين في الفيز، يعني ليهم نفس البداية مع بعض. عندنا في interference تاني لما يبقوا ليهم نفس الويف، زي ما احنا شايفين في المربع اللي على اليمين، بس بيبقى بيحصل فيز شيفت، تمام، بيعمل cancellation للويفز او للصوت. ده اسمه الكونسبت اوف نويز كانسليشن، بيحصل لما التو ويفز هما متطابقين بس في شيفتنج بينهم، البوزيتيف بيكنسل النيجاتيف. عندنا زي ما احنا شايفين اللينك دي ممكن تبصوا فيها على تجربة يعني علمية فيها تو سبيكرز فيهم coherent sound، وبيبدأ الباحث أو التيتشر يعني أو صاحب الفيديو يعني بيبدأ يقيس الصوت عند المركز اللي بين السماعتين دول. بتشوفوا فيه بقى الكونستراكتيف انترفيرنس والديستركتيف انترفيرنس. النوع التاني من المصادر المتعددة هو ال incoherent sound sources، واللي فيه المصادر دي بتبقى غير متطابقة لأنها بتطلع أصوات مختلفة، زي الكومبلكس سيجنال كده، مفيش فيها شيء متشابه. والسورسز دي ساعتها بيبقى مفيش أي فيز بينهم، مفيش فيكسد فيز بينهم بين الويفز. فطبعا ال incoherent addition بيطلع محصلة مختلفة تماما عن ال coherent sound sources. نبدأ بقى الجزئية الخاصة بالحسابات. لو هنضيف two coherent identical sound sources، يعني عندنا مصدرين متطابقين، وخلي بالنا قوي من المتطابقين دول، تمام، ليهم نفس الساوند intensity، هنبدأ نعمل ايه؟ احنا طبعا هنرجع للفورميولا الأساسية بتاعتنا اللي خدناها مع دكتور أحمد ولسه عارضينها من شوية، اللي هي دي، ان الساوند بريشر ليفل يساوي 20 لوج البي توتال على البي نود. البي توتال دي طبعا احنا عندنا لو هما 2 equal sound sources هنسميها P total equal to P1. خلاص. طيب لو احنا هنا كملنا المعادلة زي ما احنا شايفين، الساوند بريشر ليفل يساوي 20 لوج P1 على P نود بلس 20 لوج 2. طبعا لوج 2 يساوي 0.3، سوري انا كتبتها غلط، يبقى adding two coherent sound sources هيبقى المحصلة بتاعتها الساوند بريشر الأولاني بتاع السورس أو البي 1، تمام، زائد 6. يعني لو عندي سماعتين
كل سماعة بتطلع 80 ديسيبل، خلاص، وبيطلعوا نفس الصوت، يبقى الصوت المحصلة بتاعة الاتنين هيبقى 86 ديسيبل. ده إذا كانوا إيه؟ coherent sound sources. وطبعا acting in phase، يعني إيه acting in phase؟ يعني بادئين في نفس الوقت. لو حصل إن أنا رحلت الصوت اللي طالع من السماعة الأولانية والصوت اللي طالع من السماعة التانية جزء من الثانية أو ثانية، هيحصل بقى حاجة اسمها attenuation or cancellation. هيحصل إن في الصوت في بعض الأحيان هينخفض، أو ممكن كمان يتكنسل في بعض الأحيان. طب لو أنا عايز أضيف أكتر من مصدر multiple sources بس ال incoherent sound source، هعمل إيه؟ عندنا 3 formulas اهم للاديشن والسبتراكشن، نقدر نجمع منها مستويات الصوت من مصادر مختلفة. أول فورمولا اللي هي مكتوب عليها رقم 6 زي ما احنا شايفين، هنبدأ نتكلم عنها. فيها ال total أو sound pressure، التوتال sound pressure level عبارة عن 10 لوج، وبعدين بنفتح brackets 10 to the power of الليفل الأولاني divided by 10، والليفل التاني divided by 10، وهكذا لحد number of sources. يعني لو احنا عندنا 10 مصادر بنبدأ نحط الليفل بتاع كل مصدر منهم، وبنعمل المعادلة دي لحد لما نحلها ونطلع التوتال ساوند بريشر ليفل. ده الفورمولا دي بنستخدمها لما نعمل adding ل incoherent sound sources بمعلومية الساوند بريشر ليفل بتاع كل مصدر. تمام. طب لو انا عندي ال incoherent sources دول بيطلعوا نفس الساوند بريشر ليفل، نفس الساوند ال SPL 50 مثلا، تمام، كلهم بيطلعوا خمسينات، يبقى ساعتها انا بشوف هو الليفل الاولاني هنا، الليفل لو دي الليفل دي هتبقى هي ال50، ال توتال تساوي 50 زائد 10 لوج كام مصدر، لو هم 7 يبقى لوج 7، لو هم 8 يبقى لوج 8، وهكذا. دي adding incoherent sources for identical sources using sound pressure level. طيب في السبتراكشن برضو نفس المعادلة اللي امامنا. السلايد دي لعشاق الرياضة، طبعا انتوا منكم كتير قوي عشاق للرياضة، فيها القانون ده جه منين يعني، وبرضو في المصدر بتاع القوانين دي كلها موجود في المرجع ده للي حابب يتعمق او حابب يعرف القوانين دي جت منين. انت بس محتاج الفترة دي ان انت تعرف الانديكيتورز دي بتتجمع مع بعض ازاي، وايه الفرق بين لما يبقى عندي 2 sources او 3 sources الساوند بريشر ليفل بتاعهم بيختلف بشكل ما ازاي. يعني مش هنتعمق قوي في الجزء الرياضي والقوانين دي جت منين. السلايد اللي امامنا دي في مثال ل two for adding two incoherent sound levels، كل واحد 80 ديسيبل. عايزين بقى تعوض في المعادلة اللي فاتت وتشوف الإجابة وتعرف إن في الآخر هيطلع لو عندي 2 sound pressure level ب80 مصدرين مستويات الصوت عندهم 80، لما هجمعهم مع بعض هطلع 83. طبعا انتوا شايفين الفرق بين الكوهيرنت والانكوهيرنت، لما بضيف مصدرين بنفس القوة في الكوهيرنت بيبقى زيادة في الديسيبلز 6، لأن الصوت بيحصل له تعزيز، لأن الموجات بتتطابق مع بعض فبيحصل علو للصوت بشكل ما. طيب في الانكوهيرنت بقى لا، ما بيبقاش فيه التعزيز ده، لأن ما فيش الفيز وأصلا مش نفس الويف فورم، فبيحصل إن الانكريز ان ساوند بريشر ليفل هيبقى بمقدار 3 ديسيبل. المثال اللي أمامنا ده بيوضح قد إيه رحمة ربنا بالإنسان، إن لما بتتضاعف مصادر الصوت أو مصادر الضوضاء مستوى الصوت مش بيعلى بالشكل اللي ممكن يأذي الإنسان. يعني لو أنا عندي ماكينة بتطلع 50 ديسيبل زي ما احنا شايفين كده هنا، هنشاور عليها أول رسمة، تمام، لو بقى عندي مصدرين أو ماكينتين هيبقى الساوند بريشر ليفل هيبقى 53. لو اتضاعفت بقى عملنا دبلنج للاتنين دول بقوا 4، هنزيد 3 كمان، خدت بالك بقت 56. طيب لو عملنا دبلنج للأربعة دول هنزود 3 كمان بقى 59. يعني every doubling in sound sources بيعمل زيادة 3 ديسيبل فين؟ للincoherent sound sources. في السكشن ده هنتعرض لبعض المؤشرات الصوتية اللي ممكن هتشوفها في التشريعات الخاصة بصوتيات والمباني، واللي ممكن تقابلها وانت بتصمم او بتعمل حسابك انك
تحسن من البيئة الصوتية في مكان ما. عشان نعبر عن الصوت أو الضوضاء بمصطلح أو بترم يعني، أو descriptor أو indicator، مؤشر بيوصف الصوت ده، محتاج المؤشر ده يعبر عن 3 حاجات أساسية، وألا وهي الليفل مستوى الصوت، الفريكوانسي كونتنت محتوى الترددات بتاعة الصوت، سواء كانت في الترددات المنخفضة أو المتوسطة أو العالية، اللو والميد والهاي فريكوانسيز، وعندنا temporal variation أو علاقة الصوت ده بالوقت. طبعا احنا بنقيس باستخدام الساوند ليفل ميتر، وده هو انسترومنت او جهاز بيقيس الصوت. المفروض ان هو ليه مواصفات معينة وبيخضع لمواصفات محددة عشان نستخدمه نقيس بيه الصوت يعني للديزاين عندنا. ولازم يكون الجهاز ده معاير بشكل ما. طبعا التفاصيل دي احنا مش هندخل فيها دلوقتي، بس يعني دايما لما هتيجي تقيس هتتبع المواصفة المصرية للقياس، وهي مشار إليها في الفيديو الأولاني، واللي بتقول إيه هي متطلبات القياس ومتطلبات أجهزة القياس. طيب الساوند ليفل ميتر ده بيعمل إيه بقى؟ بيقيس الساوند بريشر ليفل، تمام، ودي هي الميجرد كوانتيتي، وبيطلع لنا الساوند بريشر ليفل في صورتين. في صورة average value عبارة عن 1 indicator، رقم واحد، يعني هو رقم بس، يعني 80 ديسيبل، تمام، وده في بدون اي اناليسز للفريكوانسي كونتنت. والطريقه الثانيه اللي بيطلع لنا الساوند بريشر ليفل هي البير باند، او عن طريق السنتر فريكوانسي مثلا بتاعه الاوكتاف باند. انت بتحدد له بقى الثيرد اوكتاف، بتحدد له ايه الاوكتاف اللي انت عايز تطلع القيم عندها، وساعتها نتيجه القياس بتكون معموله في جدول زي ما دكتور احمد ورانا بالسنتر فريكوانسيز، وبيكون قيمه الساوند بريشر ليفل عند كل فريكوانسي باند محدده. طبعا احنا بنلجأ للبير باند ده امتى، او الاناليسيس، يعني بيبقى بنشغل بقى خاصيه الانالايزر في الساوند ليفل ميتر عشان خاطر نشوف العيوب الصوتيه ونبدأ نحلها، لو هي مثلا المشكله في اللو فريكوانسيز او المشكله في الهاي فريكوانسيز. طيب التايم فاريبل بقى، او عامل الوقت في القياس ايه؟ احنا ممكن نقيس في لحظه، وممكن نقيس عبر وقت معين، ربع ساعه، ساعه، 8 ساعات خلال العامل بيشتغلهم. فلازم نبقى عارفين ان القيم دي دايما الانديكيتورز بتبقى عامله حسابها عشان تتعامل مع المواقف المختلفه اللي احنا محتاجين نعالج فيها الضوضاء يعني. الساوند ليفل ميتر بيطلع قيم بقى في القياس، تمام، بتصلح لاغراض متعدده. حسب الغرض من القياس بنحتاج بقى يعني نعمل تحليل او اناليسز، او نضيف اوبشن على الساوند ليفل ميتر عشان خاطر القراءة حسب الغرض من القراءة. يعني لو انا عايز اقيس الساوند ليفل بتاع ساوند بريشر ليفل الصوت عشان خاطر البرسبشن بتاع الانسان او سمع الانسان، لازم استخدم اوبشن معين. لو انا عايز استخدمه مثلا لضوضاء معينة خاصة بالماكينات مثلا، بستخدم اوبشن معين. فالطريقة اللي انا بتكلم بيها دي بتعبر عن او بنقصد بيها ان مش كل الفريكوانسيز ينفع نتعامل معاهم بالتساوي. بالنسبة لسمع الإنسان، الفريكوانسيز اللو فريكوانسيز الإنسان ما بيدركهاش وما بيحسش بيها، فهي مش هتبقى معنية لينا في القراءة. ولو جينا عملنا averaging للساوند بريشر ليفل هيبقى الرقم مش حقيقي. فيبقى احنا محتاجين حاجة اسمها noise weighting networks أو noise weighting curves. يعني بنستخدم الويتنج نتوركس دي لما بنعوز اوبجكتيف معين من القياس. عندنا 4 نتوركس، ال A weighting وال B weighting وال C وال D، كل واحدة منهم ليها استخدام معين. ال A weighting network بتستخدم عشان خاطر تعبر عن حساسية ودن الإنسان، فبتبدأ تخفض من الترددات المنخفضة وما تحطش حسابها في القياس. وبعد بدل بقى ما بنكتب ان الكوانتيتي يعني وحدة القياس يعني هي ديسيبل، لا بنكتب دي بي اي زي ما احنا شايفين هنا قدامنا. نكتب دي بي اي يا اما بين قوسين او دي بي اي من غير قوسين. ولو هنقيس الايكويفالنت continuous sound level بتبقى ال AAQ، دي هنتكلم عنها بعد كده. عندنا في نتوركس تانية اللي هي البي ويتنج والسي والدي، واحدة منهم للايركرافت نويز، واحدة منهم تانية لاستخدامات تانية
كل ويتنج بتستخدم لغرض قياس محدد. انت بس كل اللي عليك انك تعرف لما تيجي هنقيس حاجة مرتبطة براحة الانسان او بالكود او يعني ان الواحد يبقى متضايق من الصوت، يبقى احنا هنستخدم الاي ويتنج دي اللي هي تخصنا. الشكل اللي امامنا بيوضح هنا دي اللاودنس كونتور، دي خدتوها مع دكتور احمد الخطيب. والشكل التاني الجراف التاني بيوضح ال A weighting networks ال A وال B وال C، وازاي ان هي ال 3 curves دول لنفس القياس، لنفس الصوت المتقاس، بس في ال A curve بدأ يحصل زي ما احنا شايفين كده correction، وبدأ يتخصم ال decibels في اللو فريكوانسي. القيم العالية دي في اللو فريكوانسي بدأت تتخصم، فالكيرف في ال A curve خدنا بالنا هنا القيمة بتاعته بدأت تبقى هنا شبه متساوية مع ال 3 كيرفز في الجزئية دي. انما اللو فريكوانسيز بدأنا نعمل لها نيجلكت، وبدأت تتخفض قيمتها زي ما احنا شايفين. طبعا في البي كيرف وادي السي كيرف. وعلى سبيل المثال وليس الحصر، امامنا بعض الانديكيتورز اللي هتعدي عليك في التشريعات زي الكود المصري للصوتيات، او في المواصفة أو في الدليل الإرشادي بتاع وزارة البيئة. دي indicators بتخص الضوضاء، وإحنا المفروض نبقى يعني عارفين عنها يعني معرفة، يعني هنقول إيه، مبدئية. الحاجات اللي احنا هنتكلم عنها في المنهج بتاعنا هي ال equivalent أو equivalent continuous sound pressure level وال A weighted sound pressure level. وعندنا برضو ال noise rating أو rating index for building surfaces، دي احنا المفروض نبقى عارفين يعني ايه ال rating index دي أو rating indices، يعني اللي هي ال NR وال NC وال PNC وال RC. زي كده بالظبط ما طلع عندنا الكود او ارشادات بالنويز كرايتيريا، ايه المعدلات اللي الضوضاء ما ينفعش تبقى تزيد عنها في بعض الفراغات. دي برضو نفس الفكرة، بتبقى جايدز او ارشادات طلعت من كل بلد، بقى ليها اسم وبليها جداول وليها كيرفز معينة بتحدد الساوند ليفلز المحببة او النويز كرايتيريا المقبولة في مكان ما. أمامنا مثال لساوند بريشر ليفل عند السنتر فريكوينسيز ال 125 250 لحد ال 4000 هرتز. طبعا هو instantaneous sound pressure level زي ما احنا عرفنا. هنستخدم بقى ال frequency band أو sound pressure level at several frequencies دول عشان نحسب ال average sound level. احنا بنستخدم ال equation number 6، هي عدت علينا في السلايدز قبل كده، وبنبدأ نجمع ال average بتاع ال sound pressure levels. طبعا احنا عرفنا خلاص ان احنا القيمة دي كده تعتبر مش بتعبر عن سمع الانسان، فهي بتقاس بالديسيبل فقط، مش ملهاش A weighting network. لسه بقى هنشرح ازاي نستخدم او نطبق ال A weighting networks عشان نحول قيمة sound pressure level ده يبقى A weighted او B weighted او وهكذا. عشان نقدر نحول القيم بتاعة القياسات لأي نتورك احنا محتاجينها، بنبص على جدول اللي أمامنا. لو أنا محتاج أحول القياسات لل A curve، ببدأ أشوف الكوريكشن فاكتور. أنا عايزة أقيس عند مثلا فريكوانسي 125، باجي عند الجدول بتاعي وبدخل عند 125 وأشوف الكوريكشن فاكتور minus 16.1، يبقى ده الكوريكشن فاكتور. بضيفه على بعمل له addition للكوانتيتي او الساوند بريشر ليفل at الفريكوانسي باوند الفريكوانسي باند ده 125. عند ال 250 برضو بروح الجدول بتاعي واشوف الكوريكشن فاكتور وابدا اضيفه على الكوانتيتي اللي عندي، وكمان لحد ما اوصل لل 4000 كي. طبعا محدش محتاج يحفظ الجداول دي خالص ولا القيم دي. انت كده لو هجيلك حاجة او سؤال في هذه النقطة، انت بيجيلك الارقام او الكوريكشن فاكتور بيجيلك جيفن يعني في المعطيات بتاعة المسألة. امامنا مثال لتحويل الساوند بريشر ليفل ل A weighted sound pressure level، وعندنا ادي الكوريكشن فاكتور، وبيبدأ نشوف القيم عند السنتر فريكوانسيز زي ما احنا شايفين، وبنضيف عليها الكوريكشن فاكتور، وبنحط ال A weighted level زي ما احنا شايفين كده. ادي ال A weighted level ده متصلح،
ونقدر نجيب ال average instantaneous sound pressure level عن طريق استخدام equation number 6. تمام، ونحسبها. هيطلع ساعتها ادي القيمة بتاعة sound pressure level اقل من اللي فاتت طبعا. وما تنسوش بقى طبعا، وده مهم جدا، اليونت اللي هي الدي بي اي. طبعا ده one indicator عشان يوصف الصوت. الجراف اللي امامنا ده بيوضح التو ساوند ليفلز. الاي ويتد زي ما احنا شايفين هي اللي تحت، واللي هي بتتقاس بالدي بي اي، وعندنا هنا بالدي بي. ده اللينير اوكتاف، ده اللي هو اللي متقاس في الحقيقة، ده من غير اي ويتنج نتورك اللي هو بالازرق. يعرف مستوى الضوضاء المكافئة ال equivalent sound pressure level اللي هو ال EQ بمتوسط مستوى الضوضاء المكافئة خلال فترة قياس محددة، والتي لا يجب أن تقل عن دقيقتين في القياس. وطبعا هو الوحدة بتاعته هو ديسيبل. بنستخدمه لقياس الضوضاء البيئية طبعا الخارجية، أو الضوضاء اللي داخل الفراغات زي بيئة العمل مثلا، أو بيئة داخل مثلا مستشفى أو داخل مدرسة. بما أن مستويات الضوضاء بتتغير مع الوقت، فالافضل ان الانديكيتور ده يتقاس بالساوند ليفل ميتر، يعني ال ايكويفالنت يتقاس بالساوند ليفل ميتر. طبعا في بعض الاحيان بتكون مستويات الضوضاء ثابته، ساعتها ممكن نلجأ للحسابات، نحسب ايه بقى الضوضاء المكافئه في فتره زمنيه محدده. وفي امامنا طبعا المعادله المرفقه هي اللي بتحسب ال ايكويفالنت زي ما احنا شايفين، ودي الانديكيتورز والبارامترز بتاعتها. وبما انكم يعني من عشاق الرياضيات، فانا هشرح لكم طريقة اسهل من دي ممكن برضو نعرف نحسب بيها. طبعا ده التعريف ال equivalent. هيبقى هنا مفيش اي correction ولا اي weighting network، لا A ولا B ولا C. لو محتاج ال equivalent او ال equivalent continuous sound pressure level يبقى A weighted، هعمل عليه correction زي ما شرحنا بتاع ال A weighted، وساعتها هيحصل correction للفريكونسيز القليلة. لو عايزين ال B او ال C او ال D نرجع للجداول ونحول ال equivalent دي ل A equivalent او ال B equivalent، وهكذا. أمامنا مثال عايزين نحسب فيه مستوى الضوضاء المكافئ لأربع مصادر زي ما احنا شايفين: خلاط أسمنت، سيمنت ميكسر، ودمبر تراك، وشاحنة، ومنشار آلي، وجنريتور محول كهرباء. طبعا احنا شايفين الافريج ساوند ليفل بالدي بي اي ويتد، دي القيم بتاعتنا، دي الافريج 4 أرقام محتاجين نجمعهم. بس احنا في الأول احنا هنجمعهم على مدة over typical، يعني period 8 hours. يعني احنا عايزين نشوف العامل اللي بيتعرض في خلال ال8 ساعات لجرعة من الضوضاء تكافئ قد ايه. طبعا هو ده for يعني occupational health purposes، عشان خاطر الصحة بتاعة العمال. فال equivalent دي احنا بنحسب الضوضاء المكافئة في زمن محدد بيتعرض ليه المستخدم. طيب انا دلوقتي الخلاط الاسمنت بيبقى قيمة الضوضاء بتاعته 75 ديسيبل A weighted في 5 ساعات، الترانك 68 ديسيبل في 3 ساعات، والباور سو ساعة، والجنريتور 8 ساعات. هعمل ايه بقى؟ اول حاجة هعملها هشوف النسبة المئوية بتاعة الزمن اللي بيبقى فيه الضوضاء عند كل عنصر من التوتال تايم بتاع البيريود اللي انا محتاج اقيسها. يعني هشوف ال5 ساعات في السيمنت ميكسر هعمل ايه؟ هقسم 5 ساعات على 8، هيطلع لي 62% ونص. يبقى دي النسبة المئوية بتاعة التعرض خلال ال8 ساعات. عندي ال3 هقسمها على 8 هيطلع لي 37.5%. الواحد الساعة دي على 8 يطلع لي أنا بتعرض 12%، 12.5%. في ال8 ساعات أنا بتعرض لجرعة 100% من الصوت زي ما احنا شايفين. طيب أنا هعمل جدول خلاص في الفور ايتمز مع البرسنتج بتاعة التايم. يبقى أول حاجة هحط البرسنتج اوف تايم. بعد ما هطلع بقى البرسنتج اوف تايم ادي دي خطوة رقم 1. خطوة رقم 2 هروح هنا لجدول التصحيح او الجدول بتاع الكوركشن فاكتور، هحط فيه النسبة المئوية زي ما احنا شايفين هنا. لو عندي نسبة بتعرض ل100% من جرعة الضوضاء
بطلع في الجدول هنا واشوف معامل التصحيح كام. معامل التصحيح هنا 0. انا كده مش هضيف، لا هضيف بالسالب ولا بالموجب اي قيمة على قيمة الضوضاء دي، لانها هتتحسب بكامل قيمتها. يعني ال65 دي هتفضل زي ما هي، لاني انا معامل التصحيح بتاعي 0. طيب بالنسبة مثلا سمة ميكسر، النسبة المئوية 62.5%. 62.5% هيطلع لي رقم ما هنا. هطلع الجدول بتاعي واطلع هنا لحد ما اوصل، هلاقي ان الكوريكشن فاكتور بتاعي تقريبا هيطلع -2. خلاص النيجاتيف 2 دي بضيفها على الايه، على الفاليو الاولانية بتاعة الساوند بريشر ليفل، فبقوم 75 ناقص 2 يطلع لي القيمة اللي بتعرض لها. تمام، هي 73 دي بي اي. نفس الكلام هطبقه على البرسنتج اللي هي بتاعة الشاحنة والمنشار. اجيب الكوركشن فاكتور من الجراف، واقوم ضايفه او طرحه من القيمة بتاعة الساوند بريشر ليفل، واطلع الفور فاليوز بتاعتي. بعد ما بطلعهم بجمعهم باستخدام اللي هي الايكويشن نمبر 6 اللي بستخدمها لجمع الانكوهيرنت سورسز زي ما احنا فاكرين وحلينا عليها مثال. من تطبيقات استخدام ال Equivalent Continuous Sound Pressure Level LA Equivalent اللي هو ال A Weighted، استخدامه لقياس الريلوي نويز أو الضوضاء القطارات، والايركرافت نويز ضوضاء الناتجة عن حركة الطيران، والاندستريال نويز. طبعا بيبقى القياس على مدار فترة زمنية كبيرة، مثلا 18 ساعة، 6 ساعات، أو ساعة، أو 5 دقايق. كل مواصفة بيبقى فيها الأرقام أو المعايير المطلوب قياسها في مدة زمنية محددة، ويبدأ ال ال يعني الباحث أو اللي هيقيس يبدأ يشوف الفترة الزمنية المطلوبة والقياسات الخاصة بها والمعايير المفروض يحققها في التصميم بتاعه. وبكده يبقى انتهى الجزء الخاص بالمؤشرات الصوتية. طبعا هي دي مقدمة سريعة، واللي محتاج تفاصيل أكتر يقدر يبص على المصادر اللي أمامنا. شكرا.